سلام البنات، واش راكم ملاح؟ جينا اليوم نديرو معكم pâté بسيط بيتي. نبداو على بركة الله بنصف صدر دجاج. اللي ما عندهاش نصف دجاج تقدر ديرو بجناحتين. نقطعوها كشرائح. نديرو هنا ونديرو معاه 4 ملاعق سكر رطب، زوج، 3، 4. نزيد معاه 4 ملاعق زيت، 3. نزيد معاه حبة بيض، زوج حبات فرماج، وما نديروش فيه الملح، فرماج راه مالح. نطحنوهم. بسم الله. طحنوا كل مع بعض. هذا هو القوام نتاعو، جا عقد. نقدروا البنات نزيدوا فيه الحار مرقد، زروديه مغليه او مرقده، الاختيار لكم. وهذا ماشي غير حنا اللي ناكلوه، حتى تقدروا اللي عنده القطط. شوفوا جا القوام تاعها، عنده القطط تبغي الكاشير، كاين اللي يشري القطة تاعو الكاشير يقدر يصنعو في الدار. هاي الاخرى تاعنا تاع ال pâté. البنات اللي يبغي يدير لها الملون يدير لها الملون، اختياري. انا زدت لها غير شوية رشه تاع ملون اصفر، ما بانيش باغيها تجي حمراء ولا rose. وانتوما كيما تبغوا الاختياري. واللي يبغي يديرها للحيوانات تاوعو قطط ولا ما يدلهاش الحار، انا راح ندير لها شوية حار. اللي يبغي يديرها لنفسو دارت الحار. باغي نزيد هذه اختيارية، شوية زروديه مرقده، واللي ما يبغيش يديرها ما يديرهاش. ومن بعد نديروه يفور. نجيبوا الورق الشفاف. البنات قلت لكم ما درتش الملح لان الفرماج مالح، وما درتش التوابل لاني درت في بلاصتها الحار. واللي تبغي دير التوابل دير، هذا اختياري. اللي تبغي دير التوابل دير الحرور، انا ما درتهمش لاني درت الحار، الحار المرقد. نقطعو الورق الشفاف تاعنا. نلوه هاك. ونلوه هنايا مليح باش ما يخرجناش. ومن بعد نجيبو الومنيوم. الومنيوم. نضغط عليها مليح. هذه هي. دروك نديروها في الكسكاس تفور. هاي وين درناها في الكسكاس تفور. ونخلوها كي تفور نجبدوها. هاوينا تاعنا طاب. ونقلعوه. هاوينا سخون نحطوه هنا. دروك ندخلوه الفريجيدان يبرد، نخلوه ليلة كاملة ومن بعد نوروه لكم. ها ال pâté تاعنا راه جاهز، حلوة. جا هايل وما شاء الله وساهل، وهكا حاجة تنصنع في المنزل، منزلية. بسم الله. رائع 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 البنات، رائع. نوضوا البنات ديروه، نوضوا نوضوا نوضوا. هايل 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 وجا حار. والبنات الصوالح اللي ديروهم او المواد اللي ديروهم لداخل اختيارية. تقدروا ديروا فلفل احمر، تقدروا ديروا. شوفوا البنات يجي يشهي، يجي يشهي، يجي يشهي. شهيتكم البنات في الجنة. تقدروا ديروا زيتون، كلش اختياري البنات، كلش اختياري. هذا هو الطبق تاعنا تاع اليوم تاع الباتي بالحار. قلت لكم المكونات الداخل اختيارية البنات، تقدروا ديروا فيها فلفل اخضر او فلفل احمر او زيتون كيما تبغوا الحار، او ديروها عادي simple ما فيها والو. هذا اليوم هو طبق تاعنا، وإلا عجبكم البنات ما تنسونيش بالاشتراك والدعم.